يلا بينا هوبا وهنعمل فراخ مشوية بتكات وطعم ونظافة وجمال. بصوا مش هتبطلوا تعملوها بالطريقة دي. هاتي الكبة بتاعتك وتعالي اقولك هنعمل ايه. انا حضرت 3 طماطميات وحضرت قرن فلفل، عايزة بقى حامي عادي براحتك، وحطيت 2 بصلاية، واهم ما في الموضوع علبة الزبادي مهمة جدا جدا. وهتحطي 2 اللي هو الفاين فوز او اللي هي المرقة الدجاج. حطيت كيس صلصة، حطيت 3 ليمونات وهنا بيدوكي طعم مش قادرة اقولك على الجمال. هتحطي معلقة خل، وكمان هتحطي ملح، فلفل، كمون، كزبرة، بابريكا، توم باودر، بصل باودر، من كل حاجة معلقة. وهتحطي معلقة سكر صغنونة خالص، وطبعا الملح بتاعك تظبطيه. وحطيت شوية زعتر، وحطيت كمان روزميري، وحطيت معلقتين كده او 3 معالق من الزيت. هقلب بقى كل المكونات دي مع بعضها في الكبة، وبعد كده هبدأ ان انا اوزعها على الفراخ بتاعتي. اهم حاجة هتعملي الفتحات دي في الفرخة، وتكوني طبعا غسلاها كويس ونقعة في محلول الملح ومنضفاها، وهتفتحيها بالشكل ده من الظهر. وتبدأي بقى تحطي التتبيلة بتاعتك. شايفين جمال التتبيلة؟ والله العظيم مش قادرة اقولكوا على ريحتها وجمالها تحفة. وهتطلع أحلى كمان ما بتشتريها من بره. طعمها مش هتبطلي تعمليها بالطريقة دي بجد. دي الطريقة اللي أنا بعملها بيها. هعمل إيه؟ هحط التتبيلة بتاعتي وأحط كده ما بين الجلد، وهحط بصوا هوزع التتبيلة كويس أوي أوي في الفرخ، وهسيبها ليلة كاملة يا بنات، ليلة كاملة. هحضر بقى إيه؟ شوية الرز. هعمل اللي هو الرز اللي هو المصري عادي، بس هعمله اللي هو لونه أصفر. طبعًا حطيت معلقة سمنة على معلقة زيت، وبعد كده حطيت الرز. هابدأ إن أنا أقلّب، هانزل بمعلقة من الكاري، معلقة من الكركم، معلقة من الملح، وهاحط مكعب مرقة كمان، وهاقلّب كلّه مع بعضه. طبعًا هنحط شوية المَيّة بتاعتنا اللي هو نغطّي بيها الرز، وبعد كده هاغطّيه لغاية ما يستوي بقى على نار هادية، بعد ما المَيّة بتاعته تتشرّب. وعملنا احلى رز من اللي بنشتريه من بره كمان. تعالي بقى اقولك انا بشوي الفراخ في البيت ازاي. انا عندي اللي هي الشبكه دي جايباها من بدري قوي. دي الطريقه اللي انا بعملها من زمان قوي في شوي الفراخ. وطبعا انا فاتحه الفراخ بالطريقه دي. هبدا بقى ان انا احطها على الشبكه، وبرضه هحط من التتبيله. طبعا انا حطيتها على صينيه، وهنزل كل التتبيله فيها، يعني حتى في الصينيه اللي تحت دي تبقى يعني نازله عليها التتبيله بتاعتي. وهاحطها، أهم حاجة إن أنا أوزّع التتبيلة دي كويس جدًا، وأسيبها من بالليل. شايفين الجمال والحلويات؟ هي هنا اتحمشت مني شوية صغننين، بس مش قادرة أقول لكم على الجمال. طيب إحنا عايزين ندّيها طعم الشوي. بصوا بس الأول كده الفراخ عاملة إزاي، بصوا، بصوا دايبة دوب، جميلة جمال مش قادرة أقول لكم. طبعًا هتحطيها في الفرن بتاع البوتاجاز بتاعِك، وتشغّلي الشواية فوق وتحت. هنا بقى أنا حطيت إيه، مكعب فحم، وبعد كده حطيت نقطة زيت. أغطيها بقى بأي حاجة، ورق فويل، صينية، أي حاجة، وسيبيها شوية، وبعد كده كلي وشوفي الجمال والحلويات. بجد بجد كأنك مشترياها من بره بالظبط، واخدة طعم الفحم. هحط بقى الرز وابدا اقدم الطبق بتاعي. عايزه اقولك ان الاكله دي لو انت عندك عزومه هتشرفك جدا. حطيت الرز وحطيت الفراخ وحاجه، بصوا مش قادره اقول لكم على جمالها، جربوها هتعجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير، وتقولي رأيكم ايه في الكومنتات. بدل بقى ما تشويها عند الراجل، اشويها بالطريقة دي في البيت، هتعجبكم جدا. مش هتبطلوا تعملوا الطريقة دي، مش مكلفة، نضيفة وسهلة جدا. ولو عندك أي سؤال سيبهولي في الكومنتات، وإن شاء الله تجربوها وتعجبكم. أكلة سهلة وسريعة وجميلة، وكمان ممكن تقدميها مع بطاطس أو أي خضار تحبيه.